كاين القانون دابا جاي لجهة المنتخبات. كنهضروا حكيمي يترخص ليه يلعب السوبر الفرنسي والاخرين ما يلعبوش. بين اللي راجعين من الاصابات، وانا هذه هي اللي خلعاني بزاف. هذا خطا كبير الا كان هادشي اللي كتقول. عليناش سي منير، من اللاعبين الملتحقين لمعسكر المنتخب الوطني، هل املاح متواجد سيغيب عن قمة فالنسيا اليوم؟ انا مزيان هاد la transition اللي درنا. انا ثقوا بيا والله ما عرفت، لان كاين programme ديال les matchs ملعوب، وكاين غناخذ انا التصريح ديال وليد الركراكي، قال لك كلشي اللعابه غادي يدخلوا وما مسموح لحتى شي واحد انه يبقى تيلعب الماتش ديالو. أول حاجة. قال حاجة اخرى ديال الا عندك شي حاجة مع الفريق ديالك، راه بز منك تلعب. كاين قانون. كاين قانون. لا، فيفا. فيفا. لا، ولكن القانون دابا جاي لجهة المنتخبات. كنهضروا غير جهه، كنهضروا غير جهة التوافق. كاين قانون فيفا وكاين هذه الكلمة اللي قلتي ديال التوافق. التوافق. الا مشيتي انت بغيتي تغلط مع ذاك المدرب ولا بغيتي دير، كتولي في مشاكل اخرى. وهذا الشيء قاله هو وليد، قالها في la conférence. ما عرفت شحال تقدر تجي، ويا ما وقعت لاعبين مشات لهم المكانة ديالهم. انا علاش كان جبت هذه القضية هذه؟ يمكن اللاعب اللي جايين من لهيه، الجمهور الرياضي المغربي ما غيحاسبش الركراكي ديال علاش خليتي املاح ورخصتي لهذا. علاش le cas اللي كاين غدا ديال يحيى عطية الله مع الوداد هو اللي غيجبد لنا هذا الشيء كامل. قلنا حنا نجبدوه اليوم باش نحبسوا هذا النقاش. الا كان وليد الركراكي غادي يرخص لاعب ولا جوج انهم يلعبوا المباريات ديالهم عاد يجيو، راه خصك ترخص اللاعب المحلي اللي عندك يحيى عطية الله يلعب، وبن عبيد حتى هو يكون مع les FAR، لانه باقي deux journées، une journée غادي تلعب هاد الاربعاء والخميس، يلعبوا عاد يجيو. ما بغيناش ذاك الكيل بمكيالين، حكيمي يترخص ليه يلعب السوبر الفرنسي والاخرين ما يلعبوش. باريس سان جيرمان. واخا. هو راه قالها منير في la conférence، قال باللي حنا ما غنبغيوش الضرر لهاد اللاعبين هادو، donc غتكون ديك التوافق ما بين les clubs وما بين l'équipe nationale. donc هادشي راه قالو هو في la conférence de presse. انا غير باش ما يتقلبش عليه هادشي، وحنا كنهضروا ديال خصك تمشي في والدنيا هانيه وكل شيء مكالمي وما نخليش شي polémique موراك. كنتي غادي ترخص لهادوك والتوافق وداك الشيء، هادو اللي هنايا حتى هما راه قراب، واحد يمشي يلعب مع الوداد، الاخر يمشي يلعب مع les FAR. ما بغيناش نشوفوا على اين المنتخب الوطني في انتظار ان شاء الله يبدا المعسكر، نشوفوا ولا الحصص التدريبية شكون اللي حاضر شكون اللي ما حاضرش، مع العلم انه غادي يكون شي programme خاص لبعض اللاعبين اللي راجعين من الاصابات. وانا هذه هي اللي خلعاني بزاف، واحد المجموعة اللاعبين فخر الدين راجعين من des blessures، واش الجاهزيه او غير الجاهزيه العلم لله. كاين هاد الحصص اللي غدار هذا الاسبوع، وكاين مباراة وديه اللي غادي تلعب نهار الحد مع منتخب غامبيا. مدرب فالنسيا قال الركراكي لم يسمح لاملاح يلعب معنا هذه المباراه. انا داك الشيء اللي شفت تصريح سي منير. نكون واقعيين في الترخيص، اتفكر ما وقع لامين حارث. لا، ولكن امين حارث ما كانش ترخيص، كان القانون عطاهم يلعبوا حتى لهذاك النهار والغد اللي عاد يلتحقوا. امين حارث كتبت ليه وقع ليه داك الشيء اللي وقع ليه في الوقت اللي كان الفريق ديالو عنده الحق يبقى محافظ عليه. عطية الله جا المنتخب اليوم. oui سي عبد اللطيف حميد، اسم البشير يتردد عشرات المرات في الموسم دون ان يفكر القائمون على الفريق بوضع تعريف له. فهمت هذا ال message؟ قال لك اسم البشير يتكرر. الملعب بشير. وما فكروش الناس يعرفوا شكون هو هذا البشير. الشخصية ديال هذا البشير غادي نعرفوا بها ان شاء الله في احدى الحلقات، طالما ان ملعب البشير غادي يتكرر، هذا وعد. الديربي البيضاوي انا استاجد حتى الغدا ان شاء الله. هو انا الا سمحوا لي الاخوان، هذه المرة هذه ما كاين لا ديربي لا والو، كاينه مباراة عادية ديال الدورة 14 باش نكونوا حتى حنا. انا ما متفقاش معك في هذه القضيه. كاع لا تتفقي. عرفتي علاش؟ لانه ماشي مباراة عاديه. شوف. جوج ديال الفرق جايين، كل وحده والمكانة ديالها. انا غنمشي مع تخلي المكانة. واش فهمتي؟ كل وحده وال position ديالها دابا حاليا actuelle. الا سمحتي لي، الناس بغاو يقبروا هذه البطوله، حتى انا غنمشي معاهم في التقبير. مباراة الديربي حتى هي مباراة عادية ديال الدورة 14 بين واحد الفريق X سميتو الوداد اللي غيستقبل وفريق Y سميتو الرجاء، مع احتراماتي لخر الدين. سي منير، انا والله الا غادي نتعذبوا في هذه ال Coupe d'Afrique وما غنديروا والو. والسي عبد المجيد، غير نوي الخير ان شاء الله، ما يكون غير الخير. عندي سؤال، واش ما كتشوفش وليد الركراكي يفكر من الان في دور الثمن النهائي وهذا خطا كبير؟ وراه انت قلت، انت جاوبتي، هذا خطا كبير الا كان هادشي اللي كتقول. خصو يفكر في الماتش الاول مع تنزانيا هو الاول 17، وديك الساعة لكل حادث. حديث. كان عندي واحد ال message فخر الدين من عند السي عمر كيدوي على هذيك الثنائية اللي قلتي قبيلة ديال ثنائية المركز ديال عطية الله. قال لك عطية الله c'est le cas de رشيد داودي، il a entamé comme un latéral gauche au début de sa carrière avec الحسن ابرامي. ولكن انا في رايي لا علاقة بين هذا لا والاخر. بعد الداودي واحد القضيه، هو كان عنده هاد les montées، كيكون arrière gauche وكيلقى متسع من كيجي par derrière. la plupart ديال الاهداف اللي سجل رشيد، كواري اللي كيتسونطراو وكدوز وكتلقى رشيد جاي من ال côté gauche وكيشير عليها بديك العسريه في la plupart du temps. هذا هو حيت لما كيكون داخل ال milieu. حيت لا، قال واحد القضيه، والداودي ailier gauche في الوداد. الوداد تبارك الله ailier droit، ailier gauche كاينين، راه ما كانت له راه ما راه ما تختار. راه ما تختار. تهز. ابرامي la même chose، arrière droit، stoppeur، milieu terrain. milieu terrain، arrière gauche. لعبه في la Coupe du Monde. علاش؟ حيت كان داصر ابرامي، ما ماشي شغلو. وهنا هاد الثاره ما بقاتش عند بزاف ديال اللعابه. لا، ابرامي. ابرامي.